واحد، اثنين. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. اليوم جبنا لكم فيديو امور سيكلا ما فيها الكمبرة. ليوم الكمبرة يا زلمة، ليش تكمبر؟ ليش تكمبر؟ والله ما اعرف شو بدي. الكاميرا هو؟ لا، ليه عم تكمبر انت؟ انا شايفك. بلال، شايف هذول؟ هذول بشيل لك اياهم. يا جماعة ما بعرف ليش بيكمبروا بال game، ما بعرف. يعني واحد بيتعب من بداية ال game لاخر ال game ليجيب يسوي فيديو حلو، اخر شيء بيطلع لك واحد مكمبر. لا يا ريت واحد، squad كامل مكمبر. ف ان شاء الله يعجبكم الفيديو ونخليكم على الفيديو، تابعوا الفيديو، لا تنسى تحط like، تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس. بس رجاء اللي عم بيكمبر بطلوها للكمبر، يعني عم تخربوا على غيركم. لا تلعب خي، لا تلعب server اوروبا، روح العب server ثاني، في سيرفرات كثيرة يعني، روح العب server ثاني كمبر هنيك على كيفك، بس ما تكمبر. استروا على عرضكم، ما تكمبروا، بطلوها. وشكرا لكم ومشاهدة ممتعة. لا قوة الا بالله. اخي اخرس ال game هلا اهو. اخرس يا ولا اخرس، اخرس. سلاح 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 سلاح، في سلاح. عيفوا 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 عيفوا، في سلاحين، اعطيني واحد خذ واحد. لك عيفوا، لا موت. بس شوفني اخذت ايش تحكي؟ قرار. انا قرار يا زلمه. عيفوا اخي، شو ما اخذته؟ تعال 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 تعال، هذا يزنوك. مشتاق لك شوق البعير للشعير يا حبيبتي. خذ انت توني. Teşekkürler. تعال تعال تعال. خذ نزل ولا خذ. تعال امه فضيت عليه مخزن بنزله. ايه. كفو. لا انا فوق، انا فوق. بلال بلال تعال تعال تعال، بلال تعال، بلال تعال تحت تحت تحت. موت موت موت، شيل هذاك، شيل الموت بلا ما يعوصني. يا الله المخزن يلعن ابو امك. ما قتلك ما مين وقعك انت؟ واحد جنبك. ليش ما حكى؟ شو ما حكى؟ بس عم تطخ عليه، انت كنت تنتبه عليه. اجى فيني. لك ليك. هاي خلص المخزن. لا حول ولا قوة. بداية اللعبة بقول ما معي سلاح، مو نهاية اللعبة. ايوه روح عليهم، روح عليهم موت. حاج تقلب، روح عليهم موت. رايح عليهم جكارة. اثنين عم يتخانقوا ببعضهم. شباب لا تتخانقوا، خلينا نجي نصالحكم بس شوي. صالحكم عن طريقنا. هيب هذا مش يحب ال loot يا زلمة. ليك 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 ليك، طول بالك حجي. شو ليك ليك هذا لك والله. انت آدمي. شفت هذا عم بيهوس انه بس بدنا نجي له. شفتهم ولا لسه؟ ايه. وشو عم تسوي؟ حرقته. حرقته. انت عم تقوى؟ حركته حركته. حلو حلو حلو، هذا كلام جميل. جميل وكتير كتير. لا انت ما شفت شو في عندي. شو في عندك؟ هيك جو لطيف. عم تتفشفش؟ عم بتشمس. طيب وين بدنا نروح يا بلال؟ ابو شيك ابو شنتي. هيك قولتك؟ السيارة ما بدها. لك سيارة. بطلع الاول. في واحد شو اسمه ليكو بالشق بالشق. ليش تاركين جماعتكم يعني لهالدرجة؟ يو بطل؟ لك شايف هون على الطرف هذا؟ وقف عند الكازية. ليك انا اول جسر هنا. ليك ليك الدروبات اللي ورا. يقول لك شفت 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 الصناديق. خالصين خالصين. في واحد كان ورا. شفتوه؟ لا لا لا. بلال وقف لي شوي. ارجع ارجع. انزل بس ما بعرف اذا عنده حدا. خالصين مو كلات جماعته المدري وين. وين هربت؟ ما تعطي انمي ها خالص كان واحد جاي من ورانا. تعال بدنا نعمل كمين هدول ال flare اللي اخذت. وين رايح كرمان؟ هناك بدي اشوف اذا اجوا ولا لا. ما بدنا نروي على حالنا كيلات. وراك وراك وراك. رجع رجع بدم. وين الباقيين؟ ما بعرف وين مكمبر. ليكو بالبيت. لك شوفوا. ما عدي بالشباك. تعال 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 شيل. ما عاد يا زلمة يتحرك. بس استنيني شفته شفته بالشباك تحتاني، شفته كهرباء عليك بنزل، شفته؟ شفته بده يلفلنا على اساس. هيك على اساس، هيك الفكرة. خلصوا؟ هذول احتمال يكونوا جماعة ال flare متهربين. لا هذول جماعة طيب كنت بالبيت يا زلمة، طيب كنت بالبيت، تعال شيل صاحبك. نجيب كل هاد شو؟ لا رايح يشيل صاحبه تاني، صاحبه كان هون نزل رايح لف على الطرف الثاني. كان يمشي دعسة، فينك تمشي دعستين يعني؟ لا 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 هيك دعسة بنزين هاي، شو اسمه هاي، هاي ما بتصرف بنزين، باقي ما بتصرف. ليك في باقي وراك، في باقي وراك. لك ما ليك في باقي تحتنا يا بني ادم وفيها بنزين. انا ما مشان البنزين عم بحكي. بعرف ما شايف. اذا مخلاينه يعني. ما مخلاينه. اخذينه اخذينه. طيب وين مكمبرين اذا ما اخذينه؟ ما شاء الله بجوز راحوا. هو الزوم. وين سيارتنا؟ هيك عندك؟ يعني ما فيك تسوق، ما فيك تسوق انت. ما بحب سوق انا البقرة. على اساس التانيين لانك بتسوق كثير. ما بسوق لا. هوب. حلاوة. ليكن ليكن. اجانا الرزق. قول يا خده. العمل. بلال واحد. ما تفنش، ما تفنش يا مكمبر، ما تفنش. وينه؟ ما بعرف، هو عند الدخنة، زدت له القنابل، زدت قنابل. ليك وارجع على الطرف اليسار عند الشجرة هي. عم يشيل رفيقه، عم يشيل رفيقه. زدت له قنابل؟ ما معي. لا زتيت قنبلتك جنبك؟ روح ورا الصخرة. انت وياه، انت وياه ليش تكمبروا؟ اطلع واجه، اطلع. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. جماعة هدول جماعة التقييم. ليكو ليكو رجع رجع. وين؟ طيب.